اعتذر بشدة لأستاذ إسماعيل العطري، وفعلا والله حصل لبس ده ما كانش مقصود، الاسم اختلط على الأحس. هنسمع الشاعر الشاب الأستاذ إسماعيل العطري. أهلا. مساء الخير. جمال عينك ملوش أوصاف، وطيب روحك مفيش تعريف، عيون الحب مش بتخاف ولا اللي يحب يبقى ذليل. فلو كان للبيوت أبواب، ولو كان للسجون زنازين، ولو قالوا السجون دي عذاب، فسجن عينيك رجع جميل. أسير الحب مش بينام يعيش عائل ما بين مجانين. سرحت وقلت مرة كلام عن رؤية وكابوس ومنام، وكل الناس ما فهمتش وبعض الناس ما سمعتش، لكني لما شفتك بس كأن الروح ما بعدتش ولا تاهت، كأن الضحكة ما غابتش ولا ماتت. زرعت مشاعري في أرضك وطاحت ورد، جنيت الشهد وأنا جنبك وطبت الأرض. فلو كان السعادة بيوت أكيد إيدك بتبنيها، ولو عينك تبطن الهوت فقولي دعوة أدعيها. حياتي قبل طيفك موت، وجيتي صدفة حياتيها، وأرضي قبل عينك بور بنظرة عين زرعتيها، ودمعي كل يوم بيسيل كأنه المطر في مواسمه. ولما صدفة شوف عينك شفايفي فجأة يبتسمه، وكنت بعيش أنا بغربة بدون إيدك ما يتصلوا. ولما بحن أنا بشتاق في أرواح بتتلاقى بدون ما تمل، وفي قلبين سوا قاعدين بيبنوا الحلم. عشان كده ما بكدبش لما بقول وحشتيني، ولما قلت عن عيني فيها الروح بتحييني. عيونك زي مطر الصيف تفيض في النيل، جمال عينك ملوش أوصاف، وطيب روحك فيش تعبير. شكرا للشاب والشاعر الأستاذ إسماعيل العطري.